عبد الرحمن كيفك؟ تمام. تمام. الحمد لله. هيا هلا اجتك اصلا عم تفتح لك قنوات. كيفك عبد الرحمن؟ الحمد لله تمام. How are you? Fine, thank you. في لا؟ لا ما في. لا ما في. Yalan da bu kadar arıyorum. Selam Arabistan. سلام للسعودية، سلام للرياض. قولي. سلام قطر، سلام دبي، سلام أردن، سلام لبنان، أبو ظبي، بحرين، العراق، ألمانيا، إنجلترا. زتينا للكل سلام اليوم. الله يسلمك. يلا. Sayıyor mu Burcu? عبد الرحمن انت انستغرام بتابعنا صح؟ ها. عبد الرحمن بتابعنا انستغرام كل يوم بتابعنا. كم شهر صار لك يا عبد الرحمن؟ أكثر من 8 شهور. اكثر من Bayağı bir tereddütleri olmuştur değil mi? الأمرار عم تسألك، أمرار كانت تتردد تجي؟ ايش؟ أمرار كانت تتردد تجي لعنا ولا؟ أيوة، نجي، ليش ما نجي؟ ها. O kadar çok merkez var ki artık. عم تسألك إنه في كتير مراكز بالآخر ليش جيت لعنا؟ هات لنشوف. الأفضل. الأفضل، شو عرفك الأفضل؟ ما مجرب عنا أيوة، أنت؟ في قناة العربية والأفضل وعدد المتابعين. ها Nasıl أوكي. karar vermiş mesela? Hani ne için olmuş? شو اللي خليك تجي لهون؟ ما أنت ما شايف حدا عمل عنا مثلا؟ لا، شفت الناس، يعني أكثر الناس عندكم. المتابعين. المتابعين وذا واللي زارعين يعني. نعم، أكثريتهم من السعودية؟ إيه، الأكثرية. لا مش من السعودية، من السعودية في كثير بيجي لعنا طبعا. يعني من الكويت والسعودية أكثر شيء.